السلام عليكم يا وليدي، يا بنتي. كل شهر كاين شباب كيما انت يدخل في حسابه منحة بطالة 1.5 مليون. بزاف يقول لك ما تدير والو، يلا قهوة وتيكي. لكن نحب نقول لك حاجة، هذا المبلغ الصغير يقدر يكون الشرارة اللي تغير حياتك. شوف يا وليدي، ماشي المهم شحال عندك، المهم كيفاش تشوف اللي عندك. المنحة هذه شوفها كفرصة ماشي كإعانة. الدولة راهي تعاونك توقف ماشي تبقى راقد. بدل ما تقول وش ندير بها، قول وش نقدر نبدأ بها. أول حاجة الادخار، ولو غير 300 ألف، 500 ألف، شوية بشوية. بعد 6 شهور تولي عندك راس مال صغير. هنا تبدأ الرحلة. اخدم حاجة تعرفها، حاجة بسيطة، حاجة من داركم. دير صفحات على فيسبوك للناس اللي في حومتك. تعلم تصميم بسيط، ولا ترجم، ولا اكتب محتوى، ولا بيع سلعة صغيرة في الانترنت، ولا دير دروس دعم، ولا دير حلويات وبيعها للجيران. ما تستناش الملايير باش تبدأ. وكي تشوف المشروع بدا يتحرك، هنا تولي تفكر توسعو. كاين الدولة واقفة معاك، كاين ANADI، كاين CNAC، يعطوك تكوين ومرافقة وقروض بلا فوايد. ما تخافش من الروتين، شوية تعب خير من عمر كامل ضايع. وما توقفش تعلم، تعلم كيفاش تسير دراهمك، وسع معارفك، وديما خليك تتطور. يا وليدي، الطريق للمليونية ماشي سباق، راهو ماراثون. أبدأ اليوم بخطوة صغيرة وبنية صافية، وبلاك بعد سنوات نسمع بك تحكي تجربتك وتعاون بها شباب كيماك. بارطاجي هاد الكلام مع أي واحد يستاهل يسمعه، يمكن تكون سبب في بداية حياة جديدة. الله يسهل لك ويوفقك، وسلام.